السلام عليكم، شلون شباب؟ شو اخباركم؟ معكم علي. اليوم راح نلعب map Among Us في ماينكرافت. يعني مو راح نلعب لان هسه انا بغرفة الانتظار وما مستحيل واحد يطب وياي الا اذا سويت هذا ال server. شوف، هسه هنا عندنا الالوان انا حاطها. طبعا هذا map بعدين عدلت عليه بعض الاشياء. اصبر بس، خل اعدل شي واحد. هالزر بس دوسه راح تبدي. عاود game mode creative. واجيبن من هذا او من هذا. ايش بياني هنا؟ انا مو لو مخليه الزر، حتى وانت عالدم راح ينقلك هنا. تغلب الاجتماعات يا شباب حقيقية، بس دوس هنا يحطك على مكان، بس اخوانك راح يحطهم بنفس مكانك، لازم يتبعدون. هنا فتحات ال impostor. إذا هنا ال impostor يقتل واحد ويقتل. إذا كان محضر لي سيف أطلع عن ال impostor. هنا الغرفة نطرد بها الواحد ونصوت عليه مباشرة إلى ال end. يعني هنا بعض الأشياء الثانية الواضحة. هنا غرفة المستشفى، هنا توقف، وهنا ال task هاي الطويلة. هنا السراير. هنا هاي ما أدري. هاي من فتحت ال impostor من جديد. على اساس هاي المولدة. غرفة الكاميرات. oh my god، ما لازم نصير مخفية، قصدي مطفية. هذا تشبه الازرار. لا، ما القاتل يخرب شي. يمكن قبل مثلا هيك يسوي، على اساس القاتل خربها هيك يسوي، بعدين انتم لازم تجون وواحد يصلحها وما يصير يروح للثانية. okay. نشوف باقي الاشياء. انا فتحت ال impostor من جديد. okay، خلينا نطلع. هي غرفة ما ادري، بس المهم انه احطها من بعدها. رجعنا الغرفة. هنا الغرفة اللي تسوي بيها هنا البطاقة، وهنا مال القاتل يخرب هاي وانتم تجون تراجعون هيك. هي عين تنين، ما ادري شو اسمها. ال map ما تقدر تكسر بيه اي شي، بس تقدر تضغط الاشياء، مثلا الزر لما تلعب هاي تقدر تضغط هيك عشان قاعد ترمي هذيك المهمة. لحظة، اذا هاي مالت Nether جديد، ليش ان هناك الزر ما صاير مال ال Nether؟ ما ادري، شي غريب. المهم ما اقدر اطيح روحي بالحفرة هنا. هو صح سقف صغير شوي. نروح نمشي. هنا هاي الغرفة نسيت شو اسمها. هنا انا حاطها. هنا كان اكو شي اسود، القاتل يقدر يخرب هاي، يسوي فتحة بالمكان وانتم لازم تجون تصلحوني. هنا مال الاسماك، ما ادري شنو، ولو ما ابي اسماك انا اشوف باللعبة. هنا تحت impostor من جديد. هاي الفتحة بس تفتحها اكو زر هناك ما مبين، تشوفونه؟ هذا الزر بس تدوسونه راح تنتهي اللعبة ويرجعكم لقائمة البداية. البداية قصدي، يابا هي بالبداية. هنا نفس اي شي، تدوس الزر يثبتك هنا حتى يذب كل اخوانك او يعرفون انه انت لقيت اجتماع او emergency، نفس ما يقولون بعض الناس. اذا نريد نكتشف باقي ال map. هنا مولد، بس هناك فتحت، بس شنو زعطوطة، هسه اعدلها معكم بالهاي. تو صلحتها، تقدرون تطبون بيها هنا. لا تفشلني. عادي، انا ما راح اشوف طبعا اذا طبيت بيهن، لان اصلا انا مخفي اسمي حتى ما يشوفون. اطب الخزنات او شي. اصلا كل احنا نخفي اسامينا حتى بس واحد ما يشوف الثاني من ينقتل، فلازم يغير اسمه. هاي الاشياء هنا ما منها فايدة، بس اتوقع على اساسية task. عشان نرجع لغرفة المراقبة. لا لا، هاي غرفة غير المراقبة. قاع المراقبة اساسات. هو رجعنا لهنا. لا، هنا غرفة المراقبة وهنا هاي الغرفة دي، بس الكاميرات ما تشتغل. هنا ما كانت اكو كاميرات، بس انا سويت هيك، وال carpet حتى يعليك شوية. لاحظوا، okay، اتوقع ما صار يعلي او شي. لحظة، ولا ما عليه. هنا هاي فتحة impostor ثانية، يعني حافظين مكان فتحات ال impostor. هنا همين اكو وحدة، بس المفروض من هناك تصير منحوسة. كان غرفة الزر. هنا مستشفى من جديد. إذا قتل القاتل واحد هنا يحطونه يعالجونه. لا لا، امزح امزح. يعني ال map رهيب باختصار. yep، راجع لهذيك. احول creative، game mode creative. ايه، هنا خلصت واجيب ال lever حتى بس يفوزون علي انا القاتل او على اي شخص. هذا هنا راح اقام متحضر. اجيب لي السيف، خاف اطلع القاتل. المفروض يكتب سيف iron مطور حتى يقتل بضربة واحدة. من احطه هنا حجيب iron واطلع برا. اجيب لي من هذا وهمين iron. وين ال iron؟ ال iron وينك؟ ماشي، اخر هاي. ماشي، ال block الغلط انا حطيت. نروح هناك، نرجع لقائمة البداية. شافكم اذا كان هنا هذا فضاء، شافكم هاي سفينة، هاي سفينة بشرفكم. اذا كنتم بالفضاء بشرفكم هاي سفينة، هاي سفينة او متاهة ما ادري، بس الصراحة. طب ارجع لها. هاي ال command block على الزر اللي نقلك لما تخلص من غرفة الانتظار. وبدي اقدر اخلي هذا ال server حتى يطبون الناس ويستوعبون هذا map Among Us. بس شلون راح نعرف من القاتل؟ المهم راح العبها ويا اصحابي وراويكم شلون، بس مو هسه، قاعد اصور بالليل. باكر ان شاء الله يقبلون اصحابي يلعبون وياي map Among Us. ف yep، وصلنا الفيديو، اتمنى عجبتكم. حطوا like، اشتركوا بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات، وبس، السلام عليكم، bye bye. هاي اول ما اقول bye bye، اقول bye bye وبس، bye bye. حط like اهم شي، واشترك بالقناة اهم من ال like، وانشر الفيديو لاصحابك، و bye.